أيها الخوت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الخوت في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله اخوان غادي نحكي لكم واحد الخبر اللي هو واحد الفاجعة، يعني بهذا المعنى واحد الفاجعة اللي خايبة بزاف، يعني ما يقدرش يديرها اي انسان. هذا الخبر الاخوان ديال واحد الجريمة قتل اللي كتكرر من بعد جريمة قتل مارتي. هذا الخبر الاخوان ديال واحد الشخص يعني اللي هو وحش ادمي اللي قتل مرات صاحبه ومشى عند المخزن باش يخبرهم. اذا الاخوان خليكم مع الفيديو حتى الاخر ونبداو على بركه الله. جريمه شتوكا ايتباها. اذا كما سبق ليا وقلت لكم الاخوان، فهاد الوحش الادمي ارتكب واحد الجريمه اللي هي شنعاء في حق واحد السيده بريئه اللي لا حول لها ولا قوه. وهاد الجريمه الاخوان وقعت بالضبط بتاريخ 29 ماي 2023 وفي واحد الدوار اللي سميتو دوار جاد منطقة إقليم شتوكا إتباها. فالجاني الخوت قتل هاد السيدة على قبل 1.5 مليون وقام بالتمزيق البطن ديالها مع فصل أرجلها على جسمها وتشويه الملامح ديالها بغية سرقة المال من المنزل التي كانت تسكن فيه الهالكة. هاد المجرم الخطير كان صديق ديال زوج الهالكة وكانوا في نفس العمل، يعني كانوا متشاركين العمل بزوج، حتى لواحد النهار وقع واحد سوء تفاهم بيناتهم. هو يجي هذاك الجاني قال للزوج ديال الهالكه، قال لي انا راه مابقاش عجباني الخدمه بحال هكا. قال لي زوج الهالكه صافي الله يسخر، مابقاش عجبك الخدمه سير الله يسخر. فالجاني ديك الساعه ريح 2 سيمانات هو ما خدام ما ردام، وهو تا يدرس في الخطه ديالو كيفاش كيخطط للجريمه. فعلى حسب اقوال احد الشهود ان هذا الجاني كان عارف ان زوج الهالكه عنده الفلوس في الدار وعنده واحد البقعه ارضيه وواقف على البناء ديالها. تما الاخوان فين دخل المجرم متسلل للدار ديال الضحيه، فوجد الزوجه ديال الصديق ديالو اللي هي الهالكه، فبقات كدابز معاه في الاخير صفاها عليها. بالاضافه الى ان هذيك الدار فين وقعت الجريمه كانت ناعسه فيها زوجة الجاني وبنت الضحية. بنت الضحية باقا صغيرة عندها شي عامين بحال هكاك. والغريب في الأمر الإخوان هو أن زوجة الجاني ملي استجوبوها السلطات ما بغاتش تقول لهم شي حاجة ولا تخبرهم بشي حاجة كاع، واش هي خايفة من داك المجرم ولا الله أعلم. المهم هي راه كانت حاضرة الواقعة، يعني من A تا Z عارفة كل شيء وشنو واقع. على حسب البحث ديالي الاخوان فالمجرم باقي كيتجول في نواحي اكادير اقليم شتوكا ايتباها. فعلى حسب لسان احد الشهود العيان فكيقول بانه شافوا واحد النهار في نفس الدوار اللي وقعت فيه الجريمه، ولكن خاف يخبر الدرك الملكي او عائله الفقيه. حاجه اللي هرباتني بعدا انا الاخوان وجاتني غريبه هي ان ذاك المجرم خرج في واحد التصريح في واحد المنبر في مواقع التواصل الاجتماعي، قال لهم انه وصل ولادو للمدرسه ومن بعد مشى عند اختو لواحد الدوار اللي هو مجاور لهذاك الدوار فين وقعت الجريمه. مشى عند اختو باش يشرب شي كاس داتاي، من بعد رجع للدوار فين ساكن، يعني الدوار اللي وقعت فيه الجريمه. فكيتفاجئ انه كيشوف واحد الجثه لقاها حدا الدار ديال الصديق ديالو. ديك الجثه قال لك مغطيه بواحد الباش ابيض وهو ما عرفهاش واش جثه ديال امراه ولا جثه ديال رجل. دابا ايماجينيو معايا وشوفوا هذا الفكر ديال هذا المجرم كي داير الاخوان. من بعد شنو دار الاخوان؟ من بعد جبد النمره ديال صاحبه يعني زوج الهالكه، هو عيط ليه في التليفون. شنو قال ليه؟ قال ليه بانه وجد واحد الجثه ديال واحد يعني قال ليه راجل في الاول، قال ليه راه وجدت واحد الجثه ديال واحد الرجل حدا الدار ديالك بالضبط، حدا واحد الكرمه كاينه قدام الدار ديال زوج الهالكه. قال لي راه وجدت واحد الجثه تما ديال واحد الراجل. قال ليه جيت شوفها. اش قال ليه هذاك زوج الهالكه؟ قال ليه سير دق في الدار شوف يعني واش القضيه هانيه. مشى هذاك المجرم دق في الدار، قال ليه دق في الدار ما جابوا حتى واحد، هو يعاود ثاني يصوني عليه قال لي راه ما تيجاوبني حتى واحد. صافي في ديك الساعه زوج الهالكه يعني شك وتشوكا.
قال شي حاجه ماشي هي هذه. في ديك الساعه جا للدوار فين ساكن، هو كان في العمل، جا للدوار فين ساكن، لقى الواقعه وقعات، يعني لقى الجثه بالله هي الزوجه ديالو. وهذا الشيء الاخوان راه جا غير على لسان زوج الضحيه. اما المجرم يعني داك الوحش الادمي راه مشى عند المقدم ومشى عند السلطات خبرهم، يعني طبق هذاك المثال ديال ضربني وشكا وسبقني وبكى. يعني مشى خبر المقدم وخبر السلطات، قال لهم راه كاينه واحد الجثه من هنا من لهيه، قال لهم راه لقيت واحد الجثه حتى الدار فين عايش الصديق ديالي، شوفوا باش تعرفوا راه ذكي واخا هكاك ذكي. يعني انا الاخوان اللي ما بغاش يدخل ليا لراسي وما بغيتش نتقبله بتاتا هو ان هذا المجرم الادمي الوحش بهذا المعنى، كيفاش سوات ليه نفسه انه يدخل للدار ويقتل ديك السيده بهذيك الوحشيه، يقتلها، والابنه ديالها اللي بقى يعني رضيع مازال عندها عامين، يقتل الام ديالها بهذيك الطريقه. وباش كملها وجملها الاخوان خرج في تصريح وكيهضر على هذيك الجريمه. يعني ايماجينيو معايا الخوت، هذا راه وحش هذا. يعني الخوت انا تفرجت في الفيديو ديالو ملي كان تيهضر في هذاك التصريح، يعني كيهضر بواحد البروده الدم يعني اللي عاليه بزاف، يعني عارف اش كيدير، واحد الثقه في النفس اللي واثق في نفسه مثبت يعني بحال ما فراسو ميتعاود، بحال ما فراسو ما اش واقع. يعني خطير هذا مجرم خطير صراحه. ونزيدكم الاخوان ان هذا الوحش، يعني بهذه العباره ان هذا الوحش مشى في هذه الجنازه ديال هذا الضحيه. يعني لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. هذا الشيء كامل الاخوان كنستنتجوا منه ان هذا الشخص ماشي انسان عادي، يعني هذا الشخص راه شيطان في هيئه انسان، حيتاش هذا الفعل الاجرامي اللي دار الاخوان راه ما يديروش انسان عادي على قبل 1.5 مليون. هذا راه وحش الخوت صراحه. البلاد عندنا زوينه، ولكن بحال هاد النماذج الخوت هما اللي كيخرجوا عليها صراحه ويخلوها ترجع للور بزاف، يعني سنوات ضوئيه. اذا واخيرا الاخوان كنقول العائله ديال الفقيده الله يصبركم فيها، والله يجعل ان شاء الله مثواها الجنه، وحنا راه كندعيو ليها ان شاء الله بالرحمه والمغفره. وكنقول للزوج ديالها من هذا المنبر ان الحق ديالها دابا يبان، حيتاش الروح راه عزيزه عند الله، والحقيقه راه ضروري ما تبان، غيجي واحد النهار وغادي تبان. وان هذاك المجرم الخطير راه ما عنده فين يهرب، يعني ما عندوش فين يتخبى ولا يهرب، يبان الا بطريقه وحده. يعني عنده طريقه وحده هي الى خرج من المغرب، الى سافر شي دوله اخرى ديك الساعه راه ما عندكم ما ديروا. اذا هذا الشيء اللي كان في هذا الفيديو الخوت، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.